يا اخوان شوفوا حلم، حلم. انا حاليا موجود بحلم. شوفوا لي جمال بجاية، شوفوا الجمال يا اخوان. قلبي دق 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 دق، قلبي هيك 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 بدق. شوفوا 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 لي جمال بجاية. سبحان الله سبحان الله يا اخوان، المنظر مرعب قد ما هو حلو، ما في كلام يوصفه. انا مو مصدق انا وين هسه حاليا يا اخوان. شوفوا شوفوا. طبعا انا من اول ما نزلت كل هذا الجسر وانا بس صافن ومصدوم من المنظر اللي انتم شايفينه. شوفوا شوفوا يا اخوان، في قرود في قرود يا اخوان. بالجزائر كل شيء موجود، قرود. شوفوا يا اخوان، شوفوا المناظر اللي انتم شايفينها هاي، يعني صدمة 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 كبيرة بالنسبة لإلي. شوفوا، شايفين كل هذا الجمال؟ شوفوا القرود. طبعا هون في كثير سياح في هاي المنطقة بيجوا بيشوفوا ال هذا قرد عامل حاله أسد. هذا مش قرد، هذا أسد. عامل فيها تاكسي. ها يا خروف، خليك ثقيل، مركبها على ظهرك. تعال هون، هاي بنته، هاي مرته. يي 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 يي، شو بيعملوا؟ بتشطف له. يا اخوان شوفوا لي، شوفوا لي، انا حاسس حالي بحلم. يما بيحكوا وعادي، ممكن عادي جدا يعني انه يمسك تليفون يسرقه ويهرب. بقولوا ما بعرف انه هاي الشغلات كثير بتصير، انه بياخذوا الاشي اللي بيكون ماسكه انت. بس يا اخوان هدول فيهم عصب، يعني فيهم عصب عصب. واحنا جايين لهذا المكان جبنا معانا اكل للمره الجايه يتذكرونا بالخير. وين راح؟ تعال ابو الشباب تعال. شوف يا اخوان. والله خد صورني. هذا هو الشيء اللي يعجبني فيك، تطعمي خد يا اخوانك. حلو، خد. تاكل معاهم انت. طيب. ياخذني معه، راح اصير قرد. ابو الشباب ناقصك اشي؟ محتاج اشي؟ امان، اذا حدا مزعلك احكي لي عادي، راحت بيجي غيرها، لا تزعل. فش غلك بالاكل، دائما لازم الواحد يفش غله بالاكل. خذ كل كل وانت خلص عادي. حتى القرد مو معبرك، تركني وراح، كله تركك وراح. يلا خذ يا غالي. يي شاخخ هون. يلا. كمية الفخر بدولة الجزائر على هاي الأماكن وهاي المناظر. شوفوا ما أجملها وما أحلاها. شوفوا لي جمال المنظر يا إخوان، ما بينوصف، ما بينوصف. يعني يعني شو، مش عارف شو بدي أحكي لكم. شوفوا شوفوا، بدي أسمع تفاصيل المرة. تعالوا تعالوا أورجيكم. شوفوا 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 ما أحلى، شوفوا ما أحلى الأجواء إخوان. البحر كبير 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 البحر. أهل الجزائر والله نيالكم، والله كل شيء عندكم. أنا صرت بال 12 يوم هذول يعني بعتبر حالي إني سافرت على 12 بلد، على 12 دولة. يعني أنا فعليا بال 12 يوم سافرت على 12 دولة جديدة. في كل دولة كل دولة إلها نكهة خاصة، إلها جمالها، إلها حياتها، إلها الجو تبعها، جمال المنظر. في كل ولاية كنت أروحها جمال بيختلف عن الولاية الثانية. زي ما أنتم شايفين هاي الولاية اسمها ولاية بجاية، طبعا معروفة بجمال الطبيعة والجبال والخضار والبحر. وهسه كمان احنا رح نتجول في المنطقة، في كمان مكان بعيد من هون. قديش عبده؟ ساعة. عبده. سؤال، وقف. لما بتشوف هيك منظر واحكي لك اوصف لي اياه بكلمتين، كيف ممكن توصفه؟ انس الشايب. الله ادفسه. بس الله. مو شرط انه شيء ايجابي. يمكن اشي سلبي. لا، المكان حلو. المكان اذا قلت عليه انس الشايب يعني خلص، هذا يعني انه انا اشي كثير حلو. تعال. ما يعرف معنى صلة الرحم. اقعد. شوفوا حبايبي، شوف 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 شوفوا شوفوا كيف بطعم القرود حبايبي. شوفوا كيف بطعم القرود، عادي بطعم القرود. شوف عبد بعد ما يأس من البشر صار يعاشر الحيوانات. خد خد صورني اطعم القرود مع عبده. يلا يلا يلا، شوف حبايبي كيف بطعم القرود. يلا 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 خد. يا اخوان ما بده ياكل. بلاش يدبني. عبدو لا لا لا، مش هو بحبوه. شو بتعمل؟ مو لا. روح روح. يا زلمه بدي اصور، هات موزه. خلص بتشبعش انت، بتشبعش؟ صار لي 3 ساعات بطعميك. تشبعش؟ ما بتشبع؟ خذ. يا الله. السلام عليكم. شوفوا لي الجمال. يي شعري خرب. عبدو حط اكل القرود على شعري. اخوان، كنا قبل شوي نطعميهم موز. صورت مقاطع فيديو راح انزلها على المنصات الثانية. صورت مقاطع فيديو كثير حلوة، كنت اطعميهم موز و شوفوا شو صار. هسه لما ينتشروا المقاطع اللي راح انزلهم بالمنصات الثانية راح يحكوا ليش أوعية وسخة. أوعية وسخة بسبب القرود، كنت اطعميهم وهجموا علي. شوفوا شو عملوا بالبنطلون بالقميص، شوفوا كل مكان. شوفوا لي جمال المكان، شوفوا لي. بكل صراحة لازم تسمعوها. طبعا في هون زي سوق موجود بالدخلة اللي بتفوتك على المنطقة، شغلات تراثية لولاية بجاية. شوفوا براويز، كل الشغلات تحفة فنية. شوف هاي جمال المنطقة، الصحون، الكاسات اللي بيشربوا فيها المي. شوفوا ما أحلى بجاية. هاي كل هالأماكن اللي إن شاء الله نقدر نلحق ونروح عليها، ما تليل الدنيا. شوفوا، شوفوا الشغلات الموجودة. هاي في هذا اللي شفناه، اسمع، هذا اللي شفناه، هذا اللي شفناه بقرداية، العقرب. اخوان هذا الممر بذكرني بالافلام، زمر، بالافلام الاجنبية. شو زمارة؟ هذا القلب لكم انتو يا حبايبي، هذا القلب لكل حدا بيشاهد ال story.